جبت لكم التحلية اللي مدايرة ضجة كبيرة في التيك توك ومواقع التواصل الاجتماعي، لكن بطريقة خلاتها تحفة. وصفة مميزة وحصرية. اللي ما تعرفش هاد الوصفة راهي مراطية بنة كبيرة، مطلوبة بزاف هاد الوصفة، خاصة الرجال يحبوها في رمضان وكذلك في سائر الأيام، وكامل الولاد وش نقول لكم يموتوا على هاد التحلية. تجيهم خفيفة كي الحرير وبنينة وكل النكهات متجانسة. هي وصفة الطبقات ولا وصفة تحلية الطبقات بالفلان. جيبي شويه فلان، شويه حليب وبيضه واحده، وروحي هنا سامي خيتك اسمه وحمري وجهك قدام زوجك قدام اولادك قدام ضيافك، وزيني سينيتك في رمضان. نقول لكم حبوباتي نحبكم ونموت عليكم. ما نساوش نصليوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ونقول لكم حبوباتي معليش تضغطوا لي على زر لايك هكا باش تطلع لا فيديو تاعي ويشوفوا اكبر عدد ممكن من المشاهدين فضلا وليس امرا. ونقول لكم لاول مره تشاهد قناتي صادفوها فيديوهاتي، حبيبتي ما تبخلينيش من اشتراكك وانضمامك لقناتي، اكيد راح يشرفني وينورني. يعني نبداو بسم الله. هنا واش عندي بيضه متوسطه، عندي كذلك نص كاس تاع السكر العادي. نخلط كل شيء غير بالفوي، يعني مش لازم خلاط كهربائي حتى نشوف باقي الخليط تاعي ابيض لي، ونضيف باقي المكونات. هنايا راح نضيف نص كاس تاع الزيت النباتي العادي. كاس هنايا اللي خدمت به تاع 220 مليلتر. المهم الزيت هذا ولا نص كاس تاع الزيت نضيفه تدريجيا حتى يختفي الزيت تماما. هنايا بعد ما خلطت الزيت دوك نضيف الماء. انا خيرت نديرها بالماء، كيما تقدروا اكيد ديروها بالحليب. ضفت نص كاس تاع الماء. الماء هنايا خدمت به دافي شويه، لكن تخدموا به بارد عادي. كذلك نضيف الماء ونخلط مليح. الآن راح نضيف كاس تاع الفارينة وكيس خميرة الحلويات بما يعادل 10 غرامات. درك نخلط مليح المكونات كاملة مع بعضها، نتحصل على خليط الكيك العادي. في الاخير هنايا حبيت نضيف لها عصير نصف حبه ليمون، كيما تقدروا ديروا مغرف صغيره تاع الخل. هنايا الليمون على الذوق فقط انايا خدمت به هكا، حبيت هاد الجينواز اللي من تحت تجي بذوق الليمون هذا مكان. خلط المكونات كامله مع بعضها ونجيب بلاطو اللي يدخل الفرن. المقاس تاعو 30 على 24 ولا 25 سنتيمتر. انا دهنته بشويه تاع الزبده ودرت له الفارينه، اكيد تدهنوه غير بشويه تاع الزيت بلا ما ديروا حتى الفارينه ولا الزبده، عادي جدا. وهنايا نفرغ الخليط تاعي مليح، نحاول نعدلو هكا باه يكون السطح مستوي. نزيد نخبط هكا الجنواز تاعي باه يخرج الفقاعات الهواء. ندخلها للفرن. الفرن تشعل على 180 درجه، نشعللها فقط من تحت. كي نشوفها حمارت ولا حمار الجوانب تاعها وانتفخت شوي معايا وبدات تحمر من الفوق، نطفي لها من تحت ونشعللها من الفوق ونخليها تاخذ اللون الذهبي. جيت نخدم الشربات اللي نقول لكم اكيد تقدروا تستغناو عليها وديروا كاس غير ربع ولا نص كاس برك تاع الحليب، تضيفوا له ملعقه سكر وتشربوها. لكن انا نحبها مشربه بالسيرو كيما هكا. واش درت كاس تاع الماء مع نص كاس تاع السكر، واللي يحبها مش مشربه بزاف فيدير نص كاس تاع الماء مع ربع كاس تاع السكر، يعني دير نصف الكميه هكا باه تجيه قد يعني ما يحبش حاجه مشربه بزاف. انا ضفت لها كذلك نصف عصير ليمون. نقول لكم اكيد اختياري، تقدروا تستغناو عليه كاريمون. حطيتها فوق النار مده 5 دقائق. بعد ما طابت لي الكيكه تاعي، الكيكه دات لي حوالي ربع ساعه، خرجتها وهي سخونه. الشربات تاعي هنيه دافيه وتقريب بارده. سقيت الكيكه تاعي ولا جينواز بها. وهنايا راح نخدم الطبقه تاع الفلان ولا كريمه الفلان اللي نقول لكم تجي تحفه. هنايا واش عندي زوج كيسان تاع الحليب. الكاس هذاك تاع 220 مليلتر، دونك ما عنديش نص اطره كامله. عندي كذلك ملعقه صغيره من الفارينه وملعقه صغيره من النشا ولا المايزينا، وعندي ملعقه كبيره من السكر العادي. وعندي هنايا علبه تاع الفلان بما يعادل 54 غرام ولا 56 غرام، سا ديبون كيفاش مكتوبه في العلبه. خدمت هنايا بذوق الفراوله. نحاول نخلط كل شيء مع بعضه، نحطهم فوق النار تكون قليله، نواصل الخلط حتى نشوف بلي الخليط تاعي
يعني ثقيل شويه برك، بصح من بعد بدا يدير لي الفقاعات. هنايا لازم نحيه من فوق النار، ولا كي نشوفه بدا يغلي لازم نحيه. نعاود لكم، عندي 2 كيسان تاع الحليب، عندي مغرف صغيره من النشاء، عندي مغرف صغيره من الفارينه، وعندي مغرف كبيره من السكر العادي، وكذلك عندي علبه من الفلا. هنايا خدمت بذوق الفراوله كطبقه اولى. حاجه خلاف نقولها لكم، هنايا الفارينه والمايزينا كي نخدموا بهم في زوز، واش نقول لكم تجيكم واحد التحليه تحفه. تقدروا ديروا مغرف كبيره برك فارينه، ولا مغرف كبيره برك تاع النشاء، لكن كي تخلطوهم مع بعضهم واش نقول لكم عطوكم بنه خياليه. هنايا شوفوا، لازم المره الاولى نخليو هذا الخليط تاعنا يبرد لنا على الاقل دقيقه ولا زوز، باش نحطوه ولا نصبوه فوق لاجينواز هكا، باه ما تشربوش لاجينواز تاعنا ويختفي ولا تختفي هذيك الطبقه تاع الفلا. يعني خذوا هذه النصيحه بعين الاعتبار. انا خليته حوالي دقيقه ولا دقيقه ونص من جهه خلاف، دوكا نخليه يبرد ونروح نخدم الطبقه الثانيه. عندي 2 كيسان تاع الحليب، مغرف صغيره مايزينا ولا نشا الذره، مغرف صغيره فارينه، كذلك مغرف كبيره من السكر العادي، وعندي كيس من الفلون. هنايا خدمت بذوق الفانيلا. نخلط كل شيء مع بعضهم، نحطهم فوق النار تكون قليله، نبقى نخلط حتى نشوفها باللي شوي بدات تقل معايا الكريمه، وكذلك تدير الفقاعات ولا تبدا تغلي، وانا نحيها من فوق النار ونروح نصبها فوق الخليط اللي لازم يكون بارد شويه ولا دافي. هنايا دوكا هو يبدا يدير فقاعات بالشكل هذا، نحيه. هنايا نحاول نشوف اذا شفت الكريمه تاعي بردت لي، نصب هذا الخليط. من الاحسن كيما هكا صفيوه، ولا تقدروا ما تصفيوهش، لكن هنايا الصفايه هنايا كذلك راح توزع لنا الكريمه، ما تخليهاش تتصب في بلاصه واحده. هذا مكان، هذا هو الدور تاعها. عليه هنايا نحب نصفيه بالشكل هذا، ونروح نخدم الطبقه الثالثه. تقدروا تكتفيوا يعني بالطبقه هذه، لكن نقول لكم ديروا طبقه ثالثه راح تجيكم تحفه. هنايا كذلك نفس الشيء، بعد درت 2 كيسان تاع الحليب عادي، درت كذلك مغرف صغيره مايزينا، مغرف صغيره كذلك تاع الفارينه، درت ملعقه كبيره من السكر العادي، ودرت كيس من الفلون. هنايا ذوق الشوكولاته. نخلط كل شيء مع بعضهم، وكذلك نحطهم فوق النار. نفس الشيء بعد مع الكريمات كامل. هنايا الفلون تاع الشوكولا يكتبونا 56 غرام مش كيما الاخرين. اذا درتو بالملعقه ديروا 3 مغارف كبار معمرين مليح تاع الفلون. نخلط كل شيء مع بعضه كيما قلت لكم. هنايا بعد ما طاب جيت هنايا نصبو فوق الكريمه. شوفوا في الاول هنا الكريمه لقيتها باللي مازالت ما بردتش مليح. هنايا شوفوا كيما سيت بعد لقيتها هنايا شويه مازالت ما بردتش مليح، لكن نورمال يعني ما فيهاش مشكل. خليت وانا فقط برد شويه حوالي دقيقه، وجيت صبيته فوق الخليط تاعي. نحاول نوزعه كامل. هنايا حاولت نعدلو كيما هكا. نتوما الاحسن اذا عندكم الوقت كيما قلت لكم خليو الكريمه تبرد مليح باش روحوا خدموا، ولا طيبوا الكريمه الاخرى هكا باش من بعد يجيوكم الطبقات كامل باينين كل طبقه وحدها، ما همش متداخلين مع بعضهم. هنايا انايا رشيت عليه الكاكاو بني نوعيه جيده، خليته يبرد. شوفوا انا ما عنديش الوقت بزاف، خليتها ميم با نص ساعه ولا 40 دقيقه وجيت قدمتها معاكم. لكن انتم اذا عندكم الوقت خليوه على الاقل ساعه ولا ساعه ونص حتى لساعتين وقدموه. وفي رمضان ان شاء الله خدموه هكا مع العشيه ولا هكا في القيله وقدموه في الليل، راح تحمري وجهك بهذا التحليه صدقيني تفوت وحدها روعه روعه روعه. هنايا بالنسبه للتزيين، التزيين يقعد اختياري. تقدروا ديروا ديكوجيل وما ديروش هذاك الكاكاو. انايا لا حبيت ندير هكا الكاكاو من الفوق، ما حبيتش خاص نخدم بالديكوجيل هذاك. زينته بالشانتيلي، كنت طلعت نص كاس تاع الشانتيي مع شويه تاع النسكافيه، قيس ملعقه صغيره فقط من النسكافيه مع نص كاس تاع الحليب، ولا تحبوا ما بارد. انا درت ما بارد، طلعتهم مليح وزينت بها، جات تحفه فيها طعمه تاع النسكافيه كانها الموكا هذيك. وزينتها كذلك انايا بالفراوله لانها متواجده عندي. اذا ما عندكش ديري شويه تاع الشوكولا هكا بودره، ولا ما على باليش انايا شويه تاع الشوكولا مسكرفجه ولا مكسرات، ولا تخليها هكذاك كيما تحبي. هاي ليكم شوفوا التحليه هنايا بعد ما قطعتها
بسم الله ما شاء الله، كل طبقة باينة، كل الأذواق متجانسة، مع هذيك لاجينواز مشربة الله عليها بذوق الليمون، وهذاك الفلان الفانيلا، فلان تاع الفراولة، الفلان تاع الشوكولا مع الكاكاو، مع هذيك الشانتي بذوق الموكا. واش نقول لكم، خير من الباتيسري. ديري حويجة كيما هاك في دارك، ديري سينية كيما هكا وتمتعي بها انت ووليداتك وزوجك كيما قلت لك، وحتى ديريها للضياف راح يهبلوا على هاد الوصفة. هاد الوصفة معشوقة الجزائريين كامل نحبوا هاد التحليات بالطبقات تاع الفلان، خاصة في شهر رمضان. لكن الطريقة هذه طريقة مميزة، فيها الفرينة وفيها النشا مع بعضهم، يعطيونا بنة تحفة تحفة تحفة. وكما شفتوا هنا، شوفوا الكريمة كيفاش تترعد وحدها. بالك شفتوا هذيك الجهه اللي فيها شوي شوكولا ولا فلون تاع الشوكولا مخلط مع لا فانيجا، روعه كذلك. المهم نقول لكم حبوباتي، ديروا هذه التحليه وحمروا وجوهكم، ديروها في اي وقت، يعني مش غير رمضان، ديروها في رمضان وكذلك في الصيف ولا حتى في الوقت هذا، ديريها كمشروع يحب تسترزق على روحها. شوفوا بسم الله ما شاء الله، تحفه تحفه. هذه الوصفه اذا درتوها مشروع اكيد راح تنجحوا فيها ان شاء الله وتدخلوا دراهم بها. مثلا للقطعه حسبوها ب5000. نقول لكم حبوباتي تهلاو لي في رواحكم، نحبكم ونموت عليكم. ما تنساوش دعم قناتي، ما تنساوش بارطاجيو فيديوهاتي مع حبايبكم صحابكم، تخليو لي تعليق مليح كيما نتوما، وتجربوا هذه الوصفه وتردوا لي كيفاش جاتكم. سلام.